فما كنت افتهم معنى اللي يطيح بضيج. ما كنت افتهم معنى اللي يطيح بضيج. ضقتها ويا حرورة طيحت العالي. الله. طحت مثل البيوت العالية من الطيح، وشفتهم من مشوا غالي بظهر غالي. الله. ما كنت افتهم معنى اللي يطيح بضيج. ضقتها ويا حرورة طيحت العالي. طحت مثل البيوت العالية من الطيح، وشفتهم من مشوا غالي بظهر غالي. أنا ما فزعت، لكن دمعت. ما فزعت لكن دمعت تصيح. الله. ما هديتها، بس ظلت تلالي. بس ظلت تلالي مثل ذاك اللي نام بخشبة التابوت. كل الناس جنازة يتراوالي. الله. كل الناس تبكي لي ورا ما اموت. ايه وانا عدل ما حد تعناني. الله. مثل ذاك، مثل ذاك اللي نام بخشبة التابوت. كل الناس جنازة يتراوالي. كل الناس تبكي لي ورا ما اموت. ايه وانا عدل ما حد تعنالي. كانت تجربة. تجربة وفزيت منها وحيد. الله. عدل بس طايح من عيون عذالي. الله الله. عدل بس تارس الحيطان ذكرى وخوف ونفس، والسجن يبرد من يظل خالي. الله. بس المشكلة جروح العزاز عزاز. جروح العزاز عزاز. هي المشكلة جروح العزاز عزاز. اي والله. من تلجم بيه نصيح هنيالي، مو معناتها يقضي العمر لك مات، بس هو عذر حتى اقنع بحالي. الله. وانا من دنقت ما كنت ادور قاع، ولكن ثقلت الحسبات اللي ببالي. وجيت انت، اجيت انت وقلت لك لا تدق الباب. الله. ترى هو اللي يموت يموت للتالي. انا قلت قبل من كان قلبه بخير، قبل لا اصيح ياهو يصير كالتالي. الله. قبل من كنت اغمض خاطره تلقاك. الله. بعدين افتهمت الظلمه تحلالي. الله. بعدين افتهمت النجم ليش بعيد. اثار الناس تكره كل من يلالي. الله. اثار المطر ينسى ولايته مجبور. شفتها الغيمه ياخذها الهوى العالي. وجيت انت وقلت لك لا تدق الباب، ترى هو اللي يموت يموت لك، يموت للتالي. الله. ان شاء الله ما ميت حمودي. الله يسلمك. راعي بكل تفاصيلك بالقصه.